السلام عليكم واهلا وسهلا بكم متابعين الكرام بهذا الفيديو. بهذا الفيديو راح تتعرفون على افضل 10 مسلسلات عراقية يلي اني شفتها من خلال الاعلان الرسمي، وطبعا هاي من وجهة نظري اني اشوف افضل 10 مسلسلات هاي راح تعرفون عليها بهذا الفيديو. ونبدي هسه بافضل 10 اعمال لرمضان 2023. المسلسل الاول مسلسل اقتحام، واللي راح يكون من بطولة زهراء بن ميم والفنان مصطفى الربيعي. اما المسلسل الثاني راح يكون مسلسل خان الذهب، واللي راح يكون من بطولة غسان اسماعيل ورويدة شاهين. أما المسلسل الثالث مسلسل المتمرد، واللي راح يكون من بطولة هند نزار وعلي ليو. أما المسلسل الرابع مسلسل غيث، واللي راح يكون من بطولة وسام ضياء وأشتي حديد. أما المسلسل الخامس مسلسل الكاسر، واللي راح يكون من بطولة غالب جواد وشروق الحسن. أما المسلسل السادس راح يكون مسلسل كابتن، أيضا من بطولة غالب جواد. وعندنا العمل السابع مسلسل مجنون صارت، واللي راح يكون من بطولة علي عجينة وعلي جاسم. وعندنا المسلسل الثامن مسلسل الخوات، واللي راح يكون من بطولة آلاء حسين والإعلامية شهد الخطاب. وعندنا المسلسل التاسع راح يكون مسلسل شارع الأميرات، وراح يكون بعودة الفنانة العراقية ريام الجزائري وخليل فاضل خليل. والمسلسل الأخير مسلسل الماروت، واللي راح يكون من بطولة جواد الشكرجي وجلال كامل وأثير كشكول. هذه أفضل 10 مسلسلات عراقية لرمضان 2023 أني أشوفها، فأنتم اكتبوا بالتعليقات أفضل 10 مسلسلات تعجبكم من خلال الإعلان اللي شفتوها على مواقع التواصل الاجتماعي. وإحنا هنا نصل إلى الختام. لو عجبك هذا الفيديو أتمنى من حضرتك تدعمنا باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات حتى يصلك كل شيء جديد وحصري على القناة. أشوفكم إن شاء الله فيديو جديد آخر، مع السلامة.